السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وكامل بخير. والفيديو تاع اليوم يلقاكم كامل مهنيين وفرحانين. صلوا على رسول الله عليه افضل الصلاة وازكى التسليم. واش راكم حبيباتي؟ واش حوالكم؟ ما زلت متواصلة معاكم مع القضية تاع رمضان، مشتريات، تحضيرات، يعني بزاف تحبوا تشوفوا هذا النوع تاع الفيديوهات. ما تزابيوش حبيباتي، كملوا للاخير، راح نشارك معاكم المشتريات اللي كان قعدت لي من شهر رمضان الكريم. وثاني حبيباتي راح نشارك معاكم هاد la cocotte minute من BBF، راح نشارك معاكم la page اللي كانت وصلتني من عندها، راح نخلي لكم كامل les coordonnées تاعهم في صندوق الوصف. هكا اللي حبت تشري يعني قبل شهر رمضان الكريم cocotte minute وراهي حيرت لها واش من la marque حبت تشري، راح تلقاو كامل المعلومات في هذا la vidéo. كملوا حبيباتي الفيديو للاخير وما تبخلونيش برك بهذيك ال j'aime فضلا وليس امرا. ونشكركم حبيباتي على تعليقاتكم الرائعة اللي راكم تخليوا لي فيها، نقول لكم في ميزان حسناتكم، ربي يفرحكم وربي يعطيكم واش راكم متمنين. بلا ما نطول عليكم نروحوا نتعرفوا على المقضيان يعني اللي كان قاعد لي المرة اللي فاتت. شاركت معكم القضيان تاع شهر رمضان الكريم عفوا، وكنت قلت لكم يعني مازال بعض المشتريات. كما هنايا كنت شريت دشيشه يا البنات تاع قلب اللوز. انا لازم عليا نشري دشيشه لاني في رمضان نحب ندير قلب اللوز، ندير في هذاك ال moule اسطوري برك. شريت هنا كيلو ب10,000، voilà كيلو ب10,000. هاوليكم هذه التشيشه راهي تتباع بالميزان، يعني كي تروحوا اللي يبيع هذوك الاعشاب، يعني كنت شريته من عند اللي يبيع الاعشاب تقولوا اعطيني تشيشه تاع قلب اللوز يمد لكم هذه، جيبيها قلب اللوز يا البنات روعه. déjà راني صورت لكم وصفه في ال moule الاسطوري بهذه التشيشه، صدقوني انجح وصفه تاع قلب اللوز بهذه التشيشه يعني اللي راح نشاركها معاكم. وهنايا شريت كيلو تاع سميد، هذا الخشين هذا تاع المقروض، ان شاء الله راح ندير لكم هذاك المقيرط الصغير. كانت مشتركة دائما تقول لي يا ام اياد ديري لنا المقيرط هكا لسهرات رمضان. كنت شريت هنا 2 كيلو تاع سميد، في بالي هذا السميد الرقيق خلاه كيما نقولوا، انا ما شفتش متوسط، هزيته في بالي الرقيق يعني كنت دايخه، من بعد راني بدلته جبت سميد الارطب. هنا كنت شريت كيلو برك تاع فريك يا البنات، لاني انا صراحة ما نعرفش الفريك بزاف، نحب الفريك الرقيق mais ما نقدرش نفرق بين الرقيق والمتوسط والخشين. عجبني هذا جاني رقيق شوية، ماهوش رقيق بزاف mais هكا رايح شوية للمتوسط. شريته من عند اللي يبيع الاعشاب، même اللون تاعو عجبني، ب35,000 الكيلو. voilà كنت شريت كيلو برك. انا في رمضان ما نديرش يعني يوميا الفريك، des fois ندير soupe، des fois شوربة vermicelle، يعني كل مرة وكيفاه. كنت شريت غير كيلو. هايدي كم هنايا كنت شريت هذه الزعيطره، نحتاجها بزاف surtout في الدجاج محمر، يعني تطلق بنه روعه. هذه الكمية ب5000. كنت شريت هنايا جلبانه، هذه كيلو congelée، هاي ليكم. يعني صراحة جربتها هايلة، صورت لكم بها كراتان جلبانه طيابه تجي تسخف يا البنات. انا صراحة contre نشري هذيك الجلبانه تاع الفصاص، كي تفصيها تلقاي فيها غير شوي، ما لا هيك نخير اني نشري هذه ال congelée واجدة وتجي فيها كمية مليحة. وهنا كنت نصور، قلت لي مالا نزيد نكمل نصور لكم الحمص اللي كنت شمختو. كانت عندي 500 غرام يا البنات اللي كنت شاركتها معكم في القضيان، نص كيلو شمختو ليلة من قبل، شللته مليح مليح وراح نكونجليه في هاد les sacs congélation اللي كنت شاركت معكم في المشتريات. هادو يا البنات غير اشريوهم، تحتاجوهم للحمص للجلبانه كلشي كلشي، surtout في رمضان روعه روعه، تلقاوهم كي الحسنة في الكوزينة. خليته استقطر مليح الحمص تاعي، هكا نحتاجو في طاجين سفيريه، نحتاجو في المثوم، نحتاجو يعني بزاف الحمص في رمضان كما راكم تشوفوا. على بالي مش راح تكفيني هذه الكمية، ان شاء الله موراها راح نزيد نشري نص كيلو ونزيد نشمخوه هكا باش يعني كي نحتاجو نلقاه في ال congélateur. هام ليكم يعني هكا ما يديش بزاف l'espace يا البنات في ال congélateur كي نديرو في هاد les sacs congélation، خير من les boîtes ولا خير من هذوك الساشيات. هنا نشارك معكم ثاني شوية من المشتريات تاع الاواني، يعني كان هذا المقطع صورته معكم لكن تحذف. كنت شريت هذوك les boîtes ال porte-manger يات هذوك، شريت ثلاثة مع بعضهم ب10,000. شريت هذوك les assiettes jetables، شريت طابليه، شريت هذوك الصرافط، شريت هذا ال moule تاع les gratins تاع موسكوتشو كيما شفتوا السعر تاعو normalement 70,000. شريت هادو les moules هادو اللي راهم دايرين حاله والله، هاد les verrines هادو تاع الزجاج خلصت يا البنات 48,000. mais ال doré تاعهم هذاك يروح صراحة، مش كيما هادوك les verres تاعي، ال doré تاعهم يعني للدرك شريت من العام اللي فات ما راح لهم والو، نغسلهم يعني ب lavette ونحك مازال ما تنحاش. وهادو déjà كنت درت لكم فيهم تحلية ان شاء الله راح نشاركها معكم، راني صورتها. قلت لكم حبيباتي هادو خلصتهم 48,000، وكاين هادوك اللي ما فيهمش هذاك ال doré normalement السعر تاعهم 30,000. voilà يعني كنت شريت هادو يعني ملاح تاع دوم، surtout هكا ال flan تقدروا تقلبوهم، يعني هايل بزاف الشكل تاعهم. وكنت شريت تاني هاد المنظمات هادو، كنت نظمت بهم تحت ال potager هكا ستفت فيهم كامل الحوايج، يعني تنظمت الحالة كانت مكركبه، يعني ما عنديش هذوك les étages وكل شيء، بما انه دار الكرا كنت شريت هذه هكا نظمت لي كامل صوالحي تحت ال potager، وكانت يعني كركبه كبيرة تحت ال potager، جاو منظمين كل حاجة في بلاصتها. كيما راكم تشوفوا السعر تاعها يا البنات normalement 65 ولا 75 والله ما راني شافيه. وهنا حبيباتي راح نشارك معكم هاد la cocotte minute، هذه من عند BBF، يعني اخر ما انتجته BBF، اخر اصدار من شركة BBF كما راكم تشوفوا. راح نشاركها معكم، راح نشارك معكم la page اللي كانت وصلتني من عندها، نخلي لكم كامل les coordonnées تاعهم في صندوق الوصف، وراح نخلي لكم ثاني رقم الهاتف تاعهم الفوق في اعلى الشاشة. كما راكم تشوفوا la commande تاعكم توصلكم حتى لباب الدار. شوفوا كيفاه تجي مباليه، يعني كل حاجة في الكرتون تاعها في ال sachet تاعها. اول حاجة هذا الغلاق يا البنات، صدقوني واش ثقيل، يعني تاع الصح ثقيل ما شاء الله. هاي ليكم يعني la marque BBF غنية عن التعريف. وهذه la série الاخرى تاع BBF كما راكم تشوفوا، هذه جديدة فيهم. اول حاجة هذاك الغلاق تاع الكوكوط، يعني عندنا في هاد la série ولا في هاد la cocotte minute عندنا deux cocottes، عندنا كوكوط 4 لتر وعندنا كوكوط 6 لتر. هذه كوكوط تاع 4 لترات كما راكم تشوفوا، مع هذاك الغلاق تاعها، يعني تخدم كوكوط وتخدم ثاني مرميطه، ومع هذاك ال friteuse. عندنا هنايا تجي مغرافيه يا البنات كما راكم تشوفوا، inox تاعها 18 sur 10. هاي ليكم راني نعت لكم فيها، هذه تجيكم مرميطه تاع 4 لترات. وعندنا هذه كوكوط كما راكم تشوفوا، هذه تاع 6 لتر. هاي ليكم يعني تجي كوكوط 6 لتر وتجي ثاني couscoussière يعني تاع 6 لتر. عندنا هذه ال minuterie تاعها كما راكم تشوفوا، تجي معاها ال minuterie. هاي ليكم. ويجي معاه هنايا هذا joint اضافي، يعني هذا يجي مع la cocotte، يجي واحد في الغلاق تاع la cocotte. هاوليكم راني نعطي لكم فيه، ويجي معاها واحد réserve. هاي لكم قلت لكم هذه كوكوط تاع 6 لتر، وكما تقدري تستعمليها يعني برمه بالكسكاس تاعها. هاوليكم الكسكاس تاعها كبير ما شاء الله. هاوليكم هذه تاع 6 لتر، يعني تقدري ديريها كوكوط كما تقدري ديريها برمه وكسكاس. هاوليكم الغلاق تاعها، يعني الغلاق هذاك يجي عليهم في زوج. voilà حبيباتي، هاي ليكم هنايا la cocotte بعد ما ركبت لها هذوك les poignées تاعها كيما راكم تشوفوا. الاولى تاع 4 لتر تجي قلت لكم مرميطه، هاي ليكم بها بالغلاق تاعها، وكيما تقدروا تستعملوها يعني couscoussière تجيكم صغيرة تاع 4 لتر. هاي ليكم. وهذه تاع 6 لتر كيما راكم تشوفوا، هذه ثاني كوكوط كيما تقدروا تستعملوها برما بالكسكاس تاعها، يعني ترجعوا هذاك الكسكاس اللي بالغلاق تاعو في هاد la cocotte تاع 6 لتر تولي برما بالكسكاس تاعها، يعني تخدم كوكوط مرميط كسكاس و friteuse كيما راكم تشوفوا. هاي ليكم. وهذيك نرجعوها هذاك الغلاق تاع la cocotte نرجعوها لهذا المرميط تاع 4 لتر. هاي ليكم. ان شاء الله اذا كنتم حابين يعني ومهتمين اكتبوا لي في التعليقات، يعني نشارك معكم فيديو بالتفصيل كيفاه يعني طريقه الاستعمال تاعها، اللي حابة تشريها ويعني ومش عارفه كيف تخدم بها وكل شيء. اكتبوا لي في التعليقات، راح نشارك معكم فيديو بالتفصيل كيفاه نطيب فيها، طريقه الاستعمال تاعها، كل شيء كل شيء. ويجي معاها هنايا كتالوج حبيباتي، برك ما فهمتش ولادي وين حطوه. ان شاء الله الفيديو جاي راح نشارك معكم الكتالوج ونشارك معكم طريقه الاستعمال تاعها. اللي حابين يشريو هاد la cocotte من BBF، يعني ننصحكم بهاد la page اللي راح نطاقيها لكم الفوق ونحط لكم رقم الهاتف، تتواصلوا معاهم في الواتساب، راح توصلكم la commande تاعكم حتى لباب الدار ما شاء الله، confiance يعني، ولا les produits تاعهم ما شاء الله. وشوفوا حبيباتي même هذوك les poignées تاعها يجيو rabattables، يعني يجيو بزاف pratiques، يعني تقدروا تخبيهم في les placards ولا ما يديولكمش l'espace بزاف، سواء تاع المرميطه تاع 4 لتر ولا تاع 6 لتر، والثاني تاع الكسكاس كيما راكم تشوفوا pratique بزاف بزاف. هاي ليكم حبيباتي، ان شاء الله كنت خفيفة ظريفة عليكم. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يكون نال اعجابكم. اذا وصلتوا هنايا ونسيتوا les j'aime، نقول لكم فضلا وليس امرا خليوا les j'aime، ربي يفرحكم ويسعدكم ان شاء الله. ما عليا غير نقول لكم مع السلامة.